بسم الله الرحمن الرحيم. يمثل أنبوب الغاز الرابط بين نيجيريا والمغرب أحد أضخم مشاريع البنية التحتية الطاقية في تاريخ القارة الإفريقية، وأحد أكثرها طموحًا من حيث البعد الجغرافي والتشبيك الإقليمي. فقد انطلق المشروع رسميًا سنة 2016 بمبادرة مشتركة بين المملكة المغربية وجمهورية نيجيريا الاتحادية، برعاية مباشرة من الملك محمد السادس والرئيس النيجيري آنذاك، ضمن رؤية استراتيجية تهدف إلى تحويل الساحل الأطلسي الإفريقي إلى فضاء متكامل للطاقة والتنمية. يمتد الأنبوب على مسافة تقارب 5600 كيلومتر، مراً عبر 13 دولة إفريقية على طول الساحل الغربي للقارة، قبل أن يصل إلى الأراضي المغربية، حيث يخطط لربطه بالبنية التحتية القائمة وصولاً إلى السوق الأوروبية عبر الربط مع الشبكات المتوسطية. ويعد هذا الامتداد أحد أطول مسارات نقل الغاز في العالم، سواء من حيث الطول أو عدد الدول المشاركة. من حيث القدرة الاستيعابية، صمم المشروع لنقل ما بين 15 و30 مليار متر مكعب من الغاز الطبيعي سنوياً، وهي كمية كافية لتغطية جزء معتبر من احتياجات دول غرب إفريقيا من الكهرباء والصناعة، إضافة إلى توفير مورد بديل للأسواق الأوروبية التي تسعى إلى تنويع مصادرها بعيداً عن مسارات التوتر الجيوسياسي. الكلفة الإجمالية للمشروع بما يتراوح بين 25 و 30 مليار دولار أمريكي، وفقاً لتقديرات الجهات المشرفة ومؤسسات التمويل الإقليمية والدولية. وتشمل هذه الكلفة الدراسات الهندسية والأشغال البرية والبحرية ومحطات الضغط وشبكات الربط الوطنية في الدول المعنية. من الناحية المؤسسية، يدار المشروع بشراكة بين المكتب الوطني للهيدروكربونات والمعادن في المغرب والشركة الوطنية النيجيرية للبترول، مع دعم رسمي من المجموعة الاقتصادية لدول غرب إفريقيا، التي اعتمدت المشروع ضمن برامجها الاستراتيجية للتكامل الإقليمي. كما تشارك في تمويل المراحل التحضيرية مؤسسات مثل البنك الإفريقي للتنمية وصندوق أوبك للتنمية، مع اهتمام متزايد من مستثمرين دوليين. حتى سنة 2025 إلى 2026 بلغ المشروع مراحل متقدمة من الدراسات الهندسية والبيئية، حيث أنجزت دراسات الجدوى والمسار الأمثل. كما أعلنت خطط إطلاق طلبات عروض خاصة بالمقاطع الواقعة داخل الأراضي المغربية. ويتوقع تنفيذ المشروع على مراحل بهدف توزيع الكلفة وتقليل المخاطر التقنية والسياسية. الأهمية الاستراتيجية للمشروع لا تنحصر في بعده الاقتصادي فقط، بل تمتد إلى إعادة رسم موقع المغرب في خريطة الطاقة العالمية. فالمغرب عبر هذا الأنبوب لا يتحول إلى مستورد أو مصدر للغاز فحسب، بل إلى ممر طاقي إقليمي يربط بين احتياطات غرب إفريقيا والطلب الأوروبي في سياق دولي يتسم بتزايد المخاطر على الممرات التقليدية في الشرق الأوسط. كما ينسجم المشروع مع الاستراتيجية الطاقية الوطنية للمغرب، التي تقوم على تنويع المصادر ودمج الغاز الطبيعي كوقود انتقالي داعم للطاقات المتجددة، إذ ينتظر أن يلعب الغاز المنقول عبر الأنبوب دورًا محوريًا في تأمين الكهرباء ودعم الصناعة وتمهيد الطريق لتطوير مشاريع الهيدروجين الأخضر والربط الكهربائي مع أوروبا. بهذا المعنى، لا يختزل أنبوب نيجيريا المغرب في كونه مشروع نقل طاقة، بل يمثل خياراً استراتيجياً طويل المدى يهدف إلى تثبيت المغرب كفاعل محوري في معادلة أمن الطاقة بين إفريقيا وأوروبا، في زمن تتسارع فيه التحولات وتتصاعد فيه المخاطر الجيوسياسية. أيها المشاهدون الكرام، حين ننظر اليوم إلى خريطة العالم، لابد أن نلاحظ حقيقة واحدة تتكرر: أن الدول لا تقاس بمساحتها ولا بعدد سكانها فقط، بل بقدرتها على قراءة التحولات الكبرى والتكيف معها قبل أن تفرض نفسها.
والمغرب في هذا السياق ليس دولة تتفاعل مع الأحداث فقط، بل دولة بدأت تبنى داخل الحدث نفسه منذ سنوات. والمغرب يدرك أن العالم يتجه نحو مرحلة اضطراب طاقي طويل المدى، مرحلة لا تقوم على الوفرة الدائمة ولا على الاستقرار التقليدي، بل على الصدمات المتتالية. ولهذا لم ينتظر المغرب أن تفرض عليه الخيارات، بل بدأ بهندسة موقعه بهدوء خطوة بعد خطوة. في الوقت الذي كانت فيه أوروبا تعيد حساباتها بعد أزمات الغاز الأولى، كان المغرب يعيد تعريف علاقته بالطاقة من جذورها. فدولة تفتقر إلى النفط والغاز لا تملك رفاهية الخطأ، بل تحتاج إلى ذكاء استراتيجي وإلى استثمار موقعها بدل انتظار موارد لا تأتي. ثم جاء عام 2026 ومعه انفجار أحد أخطر النزاعات الجيوسياسية في العصر الحديث، الحرب المفتوحة بين إيران والولايات المتحدة وإسرائيل. حرب لم تظل محصورة في ميدانها العسكري، بل امتدت فوراً إلى شرايين الطاقة العالمية، فأغلقت ممرات بحرية، وتوقفت منشآت حيوية، وارتفعت أسعار النفط والغاز خلال أيام بشكل أعاد للأذهان أسوأ كوابيس السبعينيات. بالنسبة لأوروبا لم تكن هذه الحرب خبراً بعيداً، بل إنذاراً مباشراً، فالقارة التي تعتمد بشكل متزايد على الغاز الطبيعي المسال وجدت نفسها مرة أخرى رهينة لمضيق بحري يبعد آلاف الكيلومترات، لكنه يتحكم في تدفق الطاقة إلى بيوتها ومصانعها. وهنا عاد اسم المغرب بقوة إلى غرف القرار، فالمغرب لا يمر عبر مضيق هرمز ولا يعتمد على الخليج، لكنه يمتلك شيئاً بالغ الأهمية: مساراً أطلسياً بديلاً، وموقعاً لا يتأثر مباشرة بنيران الشرق الأوسط، واستراتيجية تقوم على تقليل الاعتماد على الممرات القابلة للإغلاق العسكري. أنبوب الغاز الرابط بين نيجيريا والمغرب لم يعد ينظر إليه كمشروع مستقبلي بعيد، بل كجزء من الحل الواقعي لعالم يبحث عن استقرار نسبي وسط الفوضى. هذا الأنبوب الممتد على طول الساحل الأطلسي الإفريقي يمنح المغرب دوراً محورياً، لا كمستفيد فقط، بل كضامن لعبور الطاقة في بيئة جيوسياسية أقل هشاشة. بالنسبة للمغاربة، هذا التحول يعني شيئاً أساسياً: أن المغرب لم يعد يقف على هامش خرائط الطاقة، بل أصبح نقطة ارتكاز. فحين تهاوت الإمدادات القادمة من الخليج، وحين تنافست أوروبا وآسيا على شحنات الغاز، برزت قيمة المسار الإفريقي الأطلسي الذي يمر عبر المملكة، ليس لأن المغرب يملك الغاز، بل لأنه يملك الاستقرار والبنية التحتية والقدرة على التنسيق بين عدة أطراف دون صدام. وفي الداخل انعكست هذه الرؤية على السياسات الوطنية، فمشاريع الموانئ الكبرى وعلى رأسها الناظور غرب المتوسط لم تبن عبثاً، بل لتكون جزءاً من منظومة طاقية وصناعية متكاملة. الربط بين الغاز والكهرباء والصناعة والطاقة المتجددة لم يعد شعاراً، بل سياسة دولة. المغرب وهو يفتح أراضيه لأنبوب الغاز الإفريقي لا يفعل ذلك من منطلق العبور فقط، بل من منطلق التملك الاستراتيجي للقيمة. الغاز هنا يستخدم لتأمين الكهرباء ودعم الصناعة الوطنية وتقليل كلفة الإنتاج وخلق آلاف فرص العمل. وفي الوقت نفسه يتم الاستثمار بكثافة في الشمس والرياح والهيدروجين الأخضر، تحضيراً لمرحلة ما بعد الغاز. في زمن الحرب وعدم اليقين، ازدادت أهمية الدول القادرة على الجمع بين الحاضر والمستقبل، والمغرب يقدم نفسه اليوم
كنموذج لدولة لم تنتظر انهيار النظام الطاقي العالمي، بل قررت أن تبني لنفسها مكاناً داخله بهدوء ومن دون ضجيج. وهكذا وبين نار الشرق الأوسط واضطراب الأسواق وتحول التحالفات، يجد المغرب نفسه ليس في موقع المتضرر بل في موقع الفاعل. دولة حولت نقص الموارد إلى حافز للتخطيط، وحولت الجغرافيا إلى أصل استراتيجي، وجعلت من الطاقة أداة سيادة لا سبب تبعية. شكرا لكم على متابعتكم هذا الفيلم الوثائقي حتى نهايته. إذا أعجبكم المحتوى ورأيتم فيه قيمة ومعرفة، لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد. شاركونا آراءكم وتعليقاتكم، فملاحظاتكم تساعدنا على تطوير المحتوى وتقديم أعمال أعمق وأدق في المستقبل. كما يسعدنا مشاركتكم هذا الفيديو مع من يهمه فهم ما يجري في عالم الطاقة والسياسة والاقتصاد من منظور مغربي. إلى لقاء قريب في وثائق جديد. شكرا لثقتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.